Golden Way راهي نصبت 100%. D'accord، ان شاء الله ربي يكون معنا، ان شاء الله ربي يجيب لنا الصبر. D'accord، voilà، هاد la vidéo هادي درتها spécialement باش نزيد ن appuyer واش قلت البارح بلي Golden Way راهي نصبت 100%. D'accord، راني نشوف باللي la plupart كاع اللي contactاوني كاع مازال ما فدوش راس مالهم، تسمى كاع ils sont à perte. Ils voulaient faire un investissement، دوك دراهمهم مادام دراهمهم يديروا بهم واش يحبوا، باش الشركة تنصب عليهم هذا c'est inacceptable. D'accord، صافي، automatiquement le lingot تاع 1 اورو الحق تاع 1 غرام الحق 2000 euros، donc automatiquement، alors que برا راهو ما يديرش بالك 70 اورو. هنا تفهم بلي la société ما راهيش مليحة وماذا بهم ما يرجعوش دراهمهم للناس. تسمى voilà خاوتي، هادو هما يعني les preuves اللي خلاوني نامن بلي الشركة راهي نصبت وماهيش معوله ترجع دراهمها للناس. Donc voilà l'équipe، ان شاء الله هاد la vidéo تفيدكم، واللي يعرف انسان يعني يضمن فيه بلي صح داولو دراهمو وكلش يزيد تاني كي يجيبو مرحبا به، ماشي مشكل. D'accord l'équipe، وبالعقل بالعقل تهلاو في روحتكم ونتلاقاو عن قريب ان شاء الله. صحيتو.